السلام عليكم شباب. فحل 100% جرينكس، تفريخ البطل فيليب اللي هو بيجن وورد. 2016. طبعا هاي من الشهادات اللي من الخطوط والشهادات اللي بعد ماكو من عندها. بسم الله ما شاء الله، فحل فوق الوسط كلش حلو، وبيه شهادة هم كلش قوية. بيجن وورد اللي هو فيليب، هذا الاب يصير حفيد الجلاديتر. الجلاديتر مطبوقة على ثالث ايزايف، وهنا هذا الاب نفسيته هاي الام الدنجر وتبن اللي هي تصير ام الاربع مرات اول ايس دايف، يعني هذا الطير اخو الاربع او اربع مرات اول ايس دايف. الام هي حفيدة الاريجانتو اللي هو ثاني ناشيونال. طابقيه على طيره بطلة بجناحه، ماخذه رابع على 1322، ماخذه خامس بروف على 1008. هنا هاي اخو السلفستر اللي هو ثاني ناشونال على 17498، والثاني ناشونال ارجنتينو على 5208. جرينكس 100% وبيه شهادة كلش قوية وحلوة. والاب اخو الاول ايس دايف الاربع مرات اول، وحفيد الجلاديتر، والامايه حفيدة الثاني ناشونال. بسم الله ما شاء الله، جرينكس بشهادة البيجن وورد اللي هو فيليب. تحياتي.